سلام الله عليكم الإخوة الأخوات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير في هذا العدد الجديد والحلقة الجديدة من القناة ديالكم من بار الخبر. إذن الإخوة الأخوات، في هذه الحلقة إن شاء الله غادي نطرقوا إلى موضوعين مهمين للغاية. الموضوع الأول وهو آخر المستجدات المتعلقة برئيس الحكومة الإسباني بيدرو سانشيز الذي أعلن اليوم استمراره على رأس الحكومة الإسبانية. بالنسبة للموضوع الثاني غادي نشوفوا الإعلان ديال قناة جزائرية لتأهل ديال اتحاد العاصمة الجزائري إلى النهاية. إذن سبيطار الحماق بحذافيره كما كنقولوا. إخوة الأخوات، نتوما كتابعونا من طبيعة الحال، ما تنساوش أنكم تشتركوا معنا في القناة فضلا وليس أمرا باش تكبر العائلة. ضغطوا على زر الإعجاب باش ينتشر هذا الفيديو على أوسع نطاق. شكرا لكم إخواني أخواتي مرة أخرى، ونمر مباشرة إلى التفاصيل. إذن الإخوة الأخوات، فالموضوع الأول غنحاولوا نتكلموا على الرئيس ديال الحكومة الإسبانية بيدرو سانشيز. بعد ما تابعوه المعارضة الإسبانية من طبيعة الحال بمجموعة من الاتهامات للزوجة ديالو بقضايا فساد وما إلى ذلك، كيعلن اليوم رئيس الوزراء الإسباني بيدرو سانشيز بأنه غادي يستمر رأس الحكومة الإسبانية، يعني بعد تلويحه بالاستقالة رغم الضغوطات من طبيعة الحال الممارسة عليه من جميع الجهات ديال المعارضة الإسبانية والأحزاب ديالها، على الخصوص الأحزاب اليمينية. فوفق الصحافة الإسبانية فسانشيز أعلن يعني هذا اليوم المكوث ديالو في المنصب ديالو ديال رئيس الوزراء الإسباني، وجاء هذا الإعلان بطبيعة الحال للبقاء في السلطة بعد يوم واحد من الاحتضان ديال العاصمة مدريد لدعم كبير من مجموعة من المناصرين ديال بيدرو سانشيز اللي جاو واحتجوا ودعموا يعني رئيس الحكومة الإسباني بالبقاء في المركز ديالو كرئيس حكومة. وبالتالي فاستجب لهذه التظاهرات واستجب لهم بشكل اللي هو سريع، واعلن بانه غادي يبقى في هذه الحكومه. قلنا كان نشر في الحساب ديالو قبل اسبوع بانه غادي يستقل من المنصب ديالو نظرا للضغوطات اللي تعرض لها وبزاف الامور اللي جعلته انه يرضخ لهذه الضغوطات ويعلن بانه غادي يستقل. لكن كيف ما قلنا الدعم اللامحدود للجمهور الاسباني او لا الشعب الاسباني جعل بيدرو سانشيز يتراجع على هذا القرار، وبالتالي فهذا خبر جيد للمغرب. كنعرفوا العلاقه المميزه اللي كتربط الرباط ببيدرو سانشيز ومجموعه من المشاريع اللي قاموا بها يعني ما بين اسبانيا والمغرب، على سبيل المثال المونديال وما الى ذلك، واتفاقيات كبيره وكبيره جدا. وكان وزير الخارجيه الاسباني الباريس يعني قال بان هذا الخبر ديال البقاء ديال بيدرو سانشيز فهو خبر جد مفرح. اذا هذه المره بطبيعه الحال البقاء ديالو غادي يكون اقوى من السابق، وكيف ما قال بانه غادي يرسخ الديمقراطيه وما الى ذلك في البلد ديالو، ويزيد بطبيعه الحال يتعامل مع الشركاء ديالو التقليديين على غرار المغرب. وكان كما عرفنا فبيدرو سانشيز يعطي دفعه قويه للعلاقات الثنائيه ما بين الرباط ومدريد في شتى المجالات، لا سيما الاتفاق على خارطة الطريق بين المملكة المغربية وإسبانيا في الاجتماع رفيع المستوى اللي كان في العاصمة ديال الرباط في فبراير 2022. إذن إخواني أخواتي، هذا بالنسبة للموضوع الأول المتعلق ببقاء ديال بيدرو سانشيز في يعني على رأس الحكومة الإسبانية. بالنسبة للخبر الثاني وخبر كوميدي نوعا ما، فقناة رسمية جزائرية تعلن بشكل اللي هو زعما عجيب بقاء او لا تاهل ديال الاتحاد العاصمه للنهايه. غادي نخليكم مع المقتطف ديال هذا الفيديو من بعد نرجعوا لتتمه الحلقه. Les joueurs ne sont pas autorisés à exhiber le slogan, message ou image à caractère politique religieux au vu des règlements relatifs à la gestion des compétitions interclubs. L'USM Alger est qualifié pour la finale sur tapis vert en attendant que cette décision soit officialisée par l'instance de football africain dans les jours qui viennent. إذن الإخوة الأخوات، في نتوما شفتوا يعني قناة رسمية لغة فرنسية كتعلن بأنها اتحاد العاصمة تأهل على حساب نهضة بركان، وكانت الكاف قررت بالهزيمة ديالها ب3-0 يعني 6-0 مجموع اللقاءين. إذن ماذا بينا ما بقى لنا ما نقولوا، لأن كنشوفوا بعض الأمور اللي هي خارجة على إطار ديال يعني التغطية وما إلى ذلك، يعني الناس اللي كيتصنتوا لهذه الأخبار وكيتيقوها. فهذا مستشفى المجانين
يعني بشكل اللي هو كبير وكبير جدا. هذه الجزائر لحد الان كان هذا العسكر الجزائري اللي كيمارس شتى الانواع ديال شتى انواع يعني القمع وما الى ذلك لمجموعه من المتظاهرين اللي كيتظاهروا ضده ولا شي حاجه. فلا ديمقراطيه لا اي حاجه، وغادي بالهاويه بطبيعه الحال الرياضه في البلاد بعد انسحاب كره اليد، انسحاب كره القدم، الان كينسحب فريق ديال الجنبار من البطوله في مراكش. اذا فاحنا غادي نبقاو متبعينهم، هما نبقاو ننسحبوا. حنا بالخريطه ديالنا غادي تعرضوا ان شاء الله جميع الاماكن الرياضيه والثقافيه والفنيه وما الى ذلك، وغادي نشوفوا واش يقدروا ينسحبوا يعني من اي حاجه. فماذا بنا انهم ينسحبوا من لا شيء، من كل شيء، باش يخليو كما تنقولوا الرياضه المواليه والرياضه الناس اللي باغا تطور الشعوب ماشي ترجع للتخلف. اذا اخواني اخواتي، هذا كل ما لدينا في هذه الحلقه من اخر الاخبار. غادي نوافقكم ان شاء الله بحلقات قادمه لمستجدات جديده. دمتم برعايه الله والى حلقه قادمه بحول.